Bonsoir, السلام عليكم. Bon, رانا نشوفو في شفتوه y a tellement ولاد الحرام والحركة اللي كاين في الخارج يقطعوا في الجزائر، كاذبين على الجزائر كي الكلاب، الكلاب المشردين هذوك. كاين واحد دوكا تشوفوه نوريو لكم، زيد طفله un 106 باين عنده واحد la haine et l'acharnement contre الجزائر دوخو فيه. Je sais pas pourquoi, mais incroyable mais vrai. Eh ben هذا ينبح كي الكلب. بصح انا نوري لكم واش يهدر. يهدر على الماء، قال لك ما كاينش الماء والناس يموتوا بالعطش، وهذه يجبدونا في ال ما يقولكش باللي كاين السكنة وكاين الدواء وكاين، ما يهضروا غير ما كاينش الماء، ما كاينش الحليب، des trucs de gosses. بصح انا ça m'intéresse pas وجه الطفل هذا اللي يهضر، انا ça m'intéresse pas. C'est la réponse تاع un vieux, un patriote, comment il lui a répondu بلا ما نسبوه بلا ما والو، avec calme, avec calme. اسمعوا مليح واش répondi له لهذاك تزيد الطفل هذاك. لماذا منذ اشهر الماء غير متوفر؟ ومن بعد يجيوك من هنا الجماعة يقول لك عمهم تبون وعمهم شنقريحه. يا جدك، نقص واحد النقص تاع العاطفه، نقص تاع حنان، ما تفهمش الشعب هذا دمر كليا. شبيك انت؟ منين خرجت؟ منين خرجت؟ انا نشوفوا فيك يا خويا شنقريحه وتبون وتبون وشنقريحه واش بيك؟ ما راكش مهبول؟ راك صوافي؟ وين راك؟ الانجليز ولا وين؟ وانا ما نحبسش لهنايا درك. فرخ كيما انت تهضر في سيادك، كانوا ما جاوش des jeunes، راك تهضر مع les jeunes، تهضر مع الناس خبراء البلاد. سلحوا البلاد، واحد ما يقدر يسلح البلاد كيما هذه. شحال من kilomètre carré قارة مسلحة كل ولاية كيف هذا؟ حبيت نسقسيك برك، نطرح عليك سؤال قبل ما نهضر معاك كاع. شفت عينين يماك الا كحوله ولا زروقه ولا عينين باباك؟ والله ما تشبه فيهم، ما تسال في العرض تاعهم. ده انسان فرخ خامج رخيص. تضع على preuve، انت la preuve راه مابون يقطع في الجزائر. الرئيس نتاعو هو اللي هو من عنده رانا نجيبو سلاح. يحيى بوتين، احنا ما نسحقوا la preuve حتى واحد. Vive بوتين، ربي يطول في عمره باه يقعر الناس اللي كيما انت. انت انسان رخيص، تبع انت في البوليزاريو ولا عندهم ولا ما عندهمش بوليزاريو، ما تحبسهمش. الجزائر الحاجة اللي يحبوا يجيبوها يجيبوها، الله يسهل عليه، يجيب طوموبيل ولا يجيب car ولا يجيب بيس ولا يجيب train. عنده الرئيس نتاعو الغالي، الله يسهل عليه، يشوف الرئيس نتاعو تاع بوليزاريو ويحبسوه ويقولوا ما تجيبش. حنا علينا درنا فيهم الخير، حميناهم، هذا ما كان. حبيتو لي كيما بزديره كل دقيقة ما وين يميل، خطرات يميل للجزائر الشعب تاع الجزائر، وخطرات يميل. حنا نطلبوا بن زديره ما يزيدش يقطع في بلادو هكذاك باش يكون شي 500 ولا 400 ولا. الجزائر محمية بلا هذوك الشيء. المجاهدين نهار اللي طلعوا للجبل طلعوا ب fusil à pompe, fusil de chasse، جابوا البلاد. تردوا روحك زعما مهبول، بن زديره مهبول ويقطع ويهضر الصح وما يخاف من حتى واحد. احشم على عرضك، احشم، احشم على عرضك، احشم على اصلك وفصلك. يحيى شنقريحه ويحيى تبون ويحيى الجيش التحرير ويحيى الشعب الجزائري. Vive le peuple algérien. Vive le commandant suprême des forces armées monsieur شنقريحة. ويحيى ويطول ربي في عمره تبون، يحب ولا ما يحبش عنده ثلاث عهدات، واحد ما ينحيهم له.